ضربة كل اثنين وكل خميس من 8 ل 10 مع ابراهيم إربان. واحد الخطرة كنا أنا وبنات خالاتي clique، طلعنا نتلفوا الفوق عند عفسة هكا من عند شغل السكر، شغل عفسة هكذا. عفسة فايتك على بالي. ايه، باين فيه. ومن بعد كي مسكينة مرت عم ماما كانت جاية شتا بعيني، نحاولها ال bandana تاعها وشعرها هكا هكا بدا يتخبل مسكينة وبدات تعيط. حنا ما فهمنا والو، قاعدين هكا نخزروا فيها وهي مسكينة جاية وتقول اتركوها هكا، مسكينة ما فهمتش كاع واش دير. حنا هربنا نديرو، هبطنا نديرو. هذه عفسة الأولى. ثاني خطرة سمحي لي، شغل حكموها من الشعر؟ آه، حكموها من الشعر. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. وثاني ديك جبتها هكا خلطوا لها فيها مسكينة. شغل شرشبوا لها شعرها، شرشبيلو. آه. ما عليناش. Au moment de rentrer à la maison, elle rentre dans la cuisine تلقى مرأة طيب لها في les frites. مرأة طيب لها في ال frites. Bon، هذيك المرأة normalement j'avais deviné شكون. طيب لها في les frites. شكون؟ هذوك الناس. هذوك الناس. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن. يونامار يونامار les frites يونامار. Mais non, attends la suite. Après, genre, au moment هكاك المرأة غير شافتها automatiquement خلعت. كان يجي هذوك الناس، ما qu'est-ce que قالت لها؟ قالت لها ما تعيطيش، قالت لها صبريني نفطرك. قالت لها صبريني نفطرك. قالت لها اصبريني نفطرك، ne crie pas. سبحان الله، بسم الله الرحمن الرحيم. J'ai la chair de poule، j'ai la chair de poule. واش دير؟ Elle a jamais vu ça dans sa vie. شغل elle a crié، au moment de crier هذوك الناس ردت la poêle رمتها على وجهها. ساعة كنت انا نتفرج في la télé. ايه، واش قالت لك؟ قاعد قاعد خرجت عندي ما قلت لي واش راك، ça va، لاباس؟ والله غير لاباس بيا. هي صورت لي الصفة تاع واحدة نعرفها. فهمتني؟ اه. صورت لي الصفة تاع واحدة نعرفها، هي قاعد ن comparer معاها هكذا، ومن بعد ديك سمرت باللي يا ودي يعني وحدي في الدار، هذه كيفاش خرجت؟ صح، منين؟ ها؟ منين خرجت هذه قال؟ ما عن باليش منين خرجت هي، شوف انتيا. كنت تحكي على ناس l'AADL تاع بيرموند رايس، دوك انا نحكي لك على l'AADL تاع القبة. شليتو ال orange تاع القبة هذه. En face في l'autoroute y a tout le temps y a des accidents تما. انا نسكن تما في ال secteur هذاك من côté لي من le virage هذاك عنده deux sens، كي يجيو جايين نقولوا l'aéroport ولا، وكاين اللي يجيو من واد وشايح، عنده deux sens. Un virage dangereux، بصح ما ماشي غير c'est pas شغل ال problème ماشي في ال virage برك. Alors كاين بزاف اللي يسكنوا تما كيقول لك مسكونة مسكونة، y a des histoires. كاين اللي قال لك مرا ضربتها طوموبيل بكري تماك، كان نجري مور وليدها، ainsi de suite. دوكا انا je t'invite كيف يقولوا تجوز بالجمعة، تريح بالجمعة، تجي على 11 ولا تجي تريح ذاك ال pont تاع l'AADL. ما باليش انا ما عنديش une heure précise ولا، mais الطوموبيل تنقلب وحدها. كيفاش يقولوا شغل presque chaque vendredi، mais sinon c'est trois fois par semaine تما. و la plupart تاع les gens تما اللي صرا لهم accident، اللي مات الله يرحمه واللي سلك، يقول لك مرا جات قاطعه alors que ما كان والو. بسم الله الرحمن الرحيم. ونزيد حنقول لك، الاخ اللي عيط هاك شوية من القبة على هذوك الطريق كيما pompe à essence وهذوك les bâtiments تاع عين نعجة. حبيت نحكي لكم انا صارت لي une fois حاجة تما، كنت مع بابا في طونوبيل. اه، احكي لنا. انا لا كنت جايزة مع بابايا. كنت جايزة مع بابايا من تما، كان لي واحد البنات قاطع. خلاص حنا لحقنا لو le temps بابا راح يفرني هذاك البنادم ما صبناش. تسمى هو شغل دحسو، بصح كي دخل كي شغل دحسو شغل disparaît، شغل كان transparent. حنا شمن خلاص بابا فينا خلاص حندحسو، انا قلت سيد مات، حنا خلاص خنخطو ما صبناش. هبطتوا؟ نعم. هبطتوا من الطوموبيل؟ هبطنا، جاو لينا الناس، la police، pas possible قاعد يشد في راسو، impossible شو يصرى. T'étais sûre بلي قاس قاسو؟ هبط للدار مشوك، حتى الناس يشربوا لي في الماء المرقي، خلاص وليت نترعد. وطوموبيل تقاست؟ لا، ما تقاستش، خلينا واحد la trace كيف لينا، خلينا la trace الطريق. هذيك راه خاص هذيك normal على كل حال. الله يبارك. صبغة شعرك ولا t'es blonde؟ ولا مش حبيت نحكي لكم على حكاية صارتنا كي كنا صغار. ودوكا راكي كبيرة؟ ça fait 19. نص متر ترفد، ومن بعد كي شفنا هكاك ترفد عيطنا كاع، خرجنا من البيت خليناه وحده. قال لنا كي ترفد نشوف حاجة بيضة. وكانت تما واحد القط شعره طلع في السماء. même القط طلع في السماء؟ اه، شعره طلع في السماء. يونا ماغ من المقروط. والله صح. يونا ماغ من المقروط، هاك المقروط، tenez vos قناين، وكلوا القناين بالمقروط، allez mangez les Bugs Bunny. والله صح كاين منها. قتلتيني ريحي ما تقنيني. والله صح. Donc on commençait à jouer, كنا شادين, on posait des questions et tout. Bon, دور à droite, à gauche, à droite, à gauche. À un moment donné, moi je voyais في الماء هذاك des vagues. Tu fais des vagues. Comme si que c'est des vagues. كيما تشوف les vagues في البحر، كنت نشوفهم في le bol. سبحان الله. من بعد انا قلت لها bon، قلت لها écoute، قلت لها انا je pense que je vais m'arrêter، قلت لها parce que là je vois des vagues, est-ce que tu les vois toi aussi؟ La personne qui était en face قالت لي non, je vois rien. Bon, j'ai quand même un moment, bah, le bol commençait à bouger dans tous les sens. وإحنا شايدينه بدا il commençait à bouger. انا بديت نقرا القران في قلبي، بديت نقول اسمح لي يا ربي، je sais pas quoi. حطيته بعد la fille qui était en face, sur le moment elle est devenue bleue، شغل زرقت carrément، خبطت ال bol برجلها و elle n'arrivait plus à bouger. من بعد تقولنا نوضوني، là je me sens pas bien، نوضوني. بدينا ندنيو فيها، من بعد à un moment donné elle commençait à crier. درتي لي la chair de poule، درتي لي la chair de poule، لخبط روحي على الحيط، درتي لي la chair de poule ولات زرقاء شغل شتخوم. ما نقدرش نحكي. تيرات ال bol برجليها شغل ميسي ولات زرقاء، y'en a marre، درتي لي la chair de poule. يقول لك brièvement برك. شعري تشوك، le cuir chevelu تاعي تشوك. ايه. قلت لكم بعد la fille qui était en face، قلت نوضناها، تعاوننا فيها، on était quatre، تعاوننا، بدينا خلاص son corps ne pouvait plus، شغل elle pouvait plus se tenir debout، شغل خلاص ما قدرتش توقف. دنيناها، هبطناها les escaliers، من بعد à un moment donné خلاص بدات تعيط وتخنق. بسم الله الرحمن الرحيم. تعيط، تخنق وتروح وتولي، بدات تقولنا مانيش مليحه. من بعد elle a commencé à crier، تقولنا حاجة يدخل فيا، من بعد تعاود تولي normale. Bon, je peux pas raconter ça كيفاش كانت دير. من بعد sur le moment l'autre, une collègue تاني راح تعيط ses parents، et ben ses parents جابوا لها، bon لحقوا في يسكنوا à côté، جابوا لها الامام le مع الصباح هذيك، finalement c'était تسكنت، voilà. بسم الله الرحمن الرحيم. Donc pour dire, pourquoi j'ai appelé, pourquoi j'ai insisté, c'est pour dire les filles, il faut jamais jouer esprit, بوقالة, tout ça, à éviter. Parce que بالك يسمع حكايات هكا، انا وحده كانوا يقولوا لي non ما تلعبيش، نقول n'importe quoi, ça n'existe pas, c'est rien, c'est du blabla. Mais finalement نهار صارت لي j'ai vraiment cru. و toujours نقول لهم il faut jamais jouer à ce genre de truc. ان شاء الله يا ربي. Alors نحكي لك واش صرا معايا انا. كانتني جنيه. ها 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 ها، اي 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 اي، كيفاه؟ كنت مع وقت المغرب هكا و حنا مع الاول ما تعرفش تكون شغل تحس روحك anormal وكلش، بصح ما كنتش n'imaginer بلي هاد الحوايج راح يصراو. الاخت، استني استني استني، الاخت استني دقيقه، منك صح واش راكي تحكي ولا انه الا مزاح؟ لا لا، نحكي sérieux. Parce que الا كي تمسخري عباك ماشي مليح واحد يفول على روحه. Bien sûr، ماشي مليح واحد يفول على روحه. احكي لنا من l'histoire تاعك. انا نحكي ابراهيم، الله، انا نحكي هاد الحاجة باش الناس ثاني يديو منها بالك حوايج، بالك عبره. هيا نسمعوا فيك الاخت. وكنت مع كي طحت، جاز بالك كاش 15 jours ولا ما كنت نفيق بوالو، l'essentiel برك هكا نبكي، ندير حتى روحي anormal، حتى لواحد النهار طحت نصرات. لا وليت نفيق الوالو. من بعد حكاو لي برك واش صرا، genre جابوا الراقي، قالوا كي بدا يرقي، كانت هذه الجنيه سكنتني كانت مسلمه، قرا معاه، قال كانت تقرا، هو يقرا سورة البقره، هي تعاود معاه، وانا سورة البقرة الحق مانيش حافظتها. كانت تقرا معاه، و genre كي مسلمة شويه، نقدر بالك يقدروا يخرجوها normal. Mais انا vraiment كنت بالك 12 ans هكاك، 12 سنة، ما كنت صغيره. صرالي un choc كبير موراها. كنا قاعدين في الحومه بالرباط سهرانين، les vacances، راك على بالك. احنا وين كنا في حومتنا في الافاق سيدي خادم. كنا قاعدين، هيا كنا قاعدين هكذا ولاد حومه نلعبوا في الدومين في الليل. ومن بعد شغل جات علينا طفله لابسه كلش الابيض. احنا c'est pas غادي شغل فيكو voilà تاع تيتي هكا بابا ماما voilà. شفت هذيك كي جات قلنا لها مسا الخير، bonsoir. حتى دخلت في الحيط وخرجت من الحيط. دخلت من الحيط خرجت من الحيط خو. كيف تسمع؟ انا دوك انا خايف نخبط راسي على الحيط، يخرج راسي من الحيط من هي، ها هو المشكل. Sérieusement، ان شاء الله برك يحكموك ولا الحومه الاخرين يا ربي، parce que كاع يعيطوا على جال هاد العفسه. صارت لك في الليل العام اللي فات، d'accord. كانت توقف لي وحده. كيفاه؟ كانت توقف لي واحد المراه. كانت توقف وين هذه وين؟ في la chambre ديالي. الليل et bon كانت توقف لي، bon deux fois ما دارت لي والو، هكذا زوج خطرات ما عندناش عندي. Mais بصح la troisième fois حكمتني من يدي، بدات تقول لي نعيمه ارواحي معايا. بسم الله الرحمن الرحيم، واش هاد الحكايات هذا؟ شنو هذا؟ التشوك الدجاجي حكمني التشوك الدجاجي en live، ما خبطش راسي الحيط، ما كاش كيفاه التشوك الدجاجي، la chair de la poule حكمتني. تجبد فيك من يدك وتقول لك روحي معايا. والله يا خويا ابراهيم قالت لي بيعجبك باسمي نعيمه ارواحي معايا. والله يا خويا ابراهيم غير تجبد فيا قولي ارواحي. وانت normal، انت ما عيطتي. انا واحد باكي كيفاش ندير كان زعما كون راقد وزعما تحكمني واحد هكذا في الليل وتجبدني من يدي تقول لي اخبا viens avec moi، نتيري روحي ب direct. شي واحد تيرا روحو ب direct، نحكم يدي تيري روحي ب direct، نتغاشى تماك sur place. Non، ماشي على هذيك، même des fois انا كيما يقولوا هكذا نكون راقد هكذا، نكون راقد نلقى الطاقة تفتحت، شرات الطاقة وحدها، ريحني يديك ما يجيبك طاقه، des fois هكذا لا وحدها غير طاقه، mais des fois نسمع هكذا كيما نقولوا في les claquettes، ال claquettes كيفاش تكون تمشي بال claquettes. Claquettes normal ولا شطحة تاع claquettes تك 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 تك؟ انتيك راك تعرف كي يكون العرس كاع شغل يرقدوا هذا قدام هذا في ال couloir، في الكوزينه، partout. هذه ناضت وحده invitée، ناضت نص الليل، جابت هكذا الفطنه، صابت واحد المراة كبيرة هكذا كبيره، دايرة ضفيرة، شعرها احمر مصبوغ بالحنه، كما تحكي هي قالت مصبوغ بالحنه. La chair de poule، la chair de la poule، انه التشوك القطقوطي، انه التشوك الدجاجي يحكمني. Non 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 non. انا كنا ايهاب كنا نخافوا بزاف، كنت نخاف، عندي وليدي وبنتي معايا برك. نقعد هكذا في الليل يوقف عليا الشيخ هكذا بالحياة كامل، يقول وعطاني اسمه ما نقدرش نقولوا. ما تقوليناش خير، ما تقوليناش يا مدام، ما تقوليناش، oui ما تقوليناش، oui. قال لي ما تخافيش، قال لي ما تخافيش، رانا هنا، كاش ما كاين ولا هاو اسمي عيطي لنا. يبقى الحمد لله ما صرنا واش صرا كم في ذاك اللي كنحاوله، حنا jamais صار بينا حاجه. اليوم لحمي تشوك اليوم، خلاص خلاص، c'est bon. ن profiter باش نحكي لكم une autre histoire، يعني هذه ثاني تحكوها لي ونسيت واش من جهة صرات. يعني قال لك واحد الانسان كان يبني في دار، على بالي في ال secteur تاع فورلو ولا ال secteur تاع الجوف ولا ما بيش، المهم كان يبني في دار. السيد كان يشري السلعة وكان يشري ال ciment وكان يشري ال gravier et cetera، كان يحطهم تماك باش يبني بهم، ولكن كل ما يجي يلقى زياده، حاب يقول le double، او هو يشري 5 كيلو ciment يجي يلقى 10. واش قال؟ قال لك البركه، قال لك هذه البركه، قال لك هما هذوك الناس قدروا لي بركه، قال لك نجي نحط 10 كيلو نلقى 20، قال لك البركه. السيد بنيتو راه يبني، يجيب 10 كيلو gravier يغدا بداك يلقى 20، إيه حلات البركه. راه يبني، كي يكملها فيناها bien طاح يسكن، اوه البركه، hop hop حبس كيما راك، واش كاين؟ جاو لي هذوك الناس قالوا له يا اخي باش يكون في علمك باللي حنا هنايا انا نسكنو depuis des siècles، تسمى حنا كنا نسكنو قبل ما قبلكم. حب يقول باللي يعطيك الصحة اللي بديت لنا، يعني نشكروك يعطيك الصحة، ولكن دير في بالك باللي نتوما تدو étage وحنا ندو étage. هذا واش نقدر نقول لكم، يعطيك الصحة اللي بديت، بصح حنا étage وانتم étage، نتوما تدو l'étage تاع التحت، حنا ندو l'étage تاع الفوق. كي ديروا باب ماذا بكم واحد ما يدخل لهذاك l'étage هذاك. هذا واش ن demander لكم. السيد ماشي مشكل، وبناو كيف كيف هم عايشين كيف كيف. Eh ben, واش صاري. نكملوا notre émission avec un très beau titre تاع les Dire Straits, Heavy Fool. نقول لكم يعطيكم الصحة، تبقوا على خير. Pour écouter l'émission في la page Facebook تاعنا ضربة اللي فيها plus de 155 000 fans. يعطيكم الصحة، تبقوا على خير. Arrivederci، مسلمين مكتفين. La plupart فيكم اليوم راح يرقدوا موسوسين بعين واحدة وما يطفوش الضوء. هذه هي Heavy Fool، Dire Straits. السلام عليكم، على خير. ضربة كل اثنين وكل خميس من 8 ل 10 مع إبراهيم إربان.